السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، سمحوا لي على التعطيله. غادي يكون الفيديو ديال ال deep web، يعني قصة من ال deep web، و like، اشتراك، ويلا نبداو. انا وصاحبتي عطات علينا واحد الدريه ومشينا عندها باش ندوزو ديك الحفله. وحنا في الحفلة تلاقينا مع واحد الدريه كانت كتقرا معانا فاش كنا صغار، وتلاقينا معاها وهي تقول لينا ريحتكم زوينه. الصراحة جاتنا غريبة وقلنا ليها اه شكرا، وهي تقول لينا انا عارضه عليكم كلكم تجيو عندي. يلا كنت بغيت نقول ليها لا، وهي تنقص صاحبتي وهي تقول ليها اه يمكن لينا نمشيو، علاش لا. ومشات قالت لينا غادي نصيفط لكم localisation ومشات. انا بقيت كنعرف صاحبتي، بقيت كنقول ليها علاش قلتي ليها اه، انا ما ارتاحيتش ليها وما بغيتش نمشي. قالت لي لا لا صافي عادي، غنمشيو عندها وندوزو النهار وصافي ونرجعو. المهم داز النهار والغد ليه عيطات علينا، صيفطات لينا localisation ومشينا لعندها. دخلنا، استقبلتنا بشكل عادي وحطتنا في الصاله ومشات. قالت لي صبروا انا جاية. وانا جالسة انا وصاحبتي ويتبان لي واحد اللوحة فيها ناس كياكلوا دري صغير. صراحة جاتني اللوحة غريبة وبزاف، وقلت لصاحبتي جي تشوفي جي تشوفي. بقات كتشوف وحنا كنشوفو فيها وهي تجي الدريه. قلت لها شنو كديروا؟ قلنا لها هاد اللوحة هادي شوية غريبة، وهي تقول لينا غريبة. الصراحة نتوما ما كتفهموش الفن، نهار اللي غتفهموا غتعرفوا المعنى ديالها. قلنا لها اه. الصراحة هاد العراضه شنو حطات لينا فيها؟ حطات لينا فيها اللحم، حطات لينا الطباسل ديال اللحم وشعلات الكاميرا، يعني كانت باغا دير تحدي في اليوتيوب. صراحة حنا درنا عادي، يعني مش مشكلة، كانت تصور التحدي معانا صافي. دارت لينا اللحم وكانت كتصور la réaction ديالنا الا كلينا اللحم كيفاش غادي يجينا. صراحة انا كليت الدغمه الاولى وجاني بنين، والثانية جاني بنين، وبقيت كناكل حتى شبعت وصافي. سالا الفيديو، قلت لنا كي جاكم اللحم، قلنا لها راه جا بنين وبزاف، قالت لنا مزيان صافي. انا قلت لها بغيت نمشي للطواليت، قالت لي راه الفوق. طلعت الفوق وتميت غادا ويجيني العطش، وقلت علاش ما شربش الماء. دخلت للكوزينه وحليت الثلاجة، هزيت قرعه ديال الماء، كندور في الفصل الاخرى كنلقى الثلاجة فيها يد ديال بنادم مقطوعة ولحم مقرد، مخ ديال بنادم محطوط في الثلاجة. انا بقيت مصدوم وانا نغوت غوت، وهي طلع صاحبتي وهي تقول لي مالك. درت وهي تجي ديك البنت وهي تشد حديده ضربات صاحبتي لراسها صافي. طاحت الدلالة صاحبتي وجات عندي وضربتني انا راسي وطاحت وفقت، ولقينا راسنا في واحد البلاصة كلها مظلمة وشاعله فيديو، وكانت كتقول لهم ها هي جات شي اخرى هي غتكون لد من الشيوه اللي فاتت. الصراحة انا ما فهمت والو، حتى كتبان ليا شدات الودن ديال الدري صاحبتي وبدات كتقطع في الودن ديالها وكتقول هذه هي الطرف الاول اللي كيكون بنين. انا بقيت مصدومة والدم ديال صاحبتي كامل كيتشرشر في كاع البلايص وصافي. وصاحبتي وكانت كتألم. واحد اللحظة وهي تدور وهي تشد موس وتقول لنا هذا هو الطرف الثاني، وهي تبدا تقطع ليها الصباع ديال رجليها، وخت صاحبتي وهي كتغوت وهي تموت من قوة ديال الالم. صراحة الكمية ديال الدم اللي كانت انا ما قدرتش نتخيلها. قالت لهم صبروا انا غنجي، ومشات الدريه وطلعت، مشات طلعت. انا ديك الدم اللي كان قررت انني نزلق رجلي، نزلق الجريه والديه من الحبل اللي كان. جبدت يديا وجبدت رجليا ونط كنعيط على البوليس، عيطت عليهم ودرت تخبيت من الجهة الاخرى وانا هازه ديك الحديدة اللي ضربات بها الدريه صاحبتي. دخلات الدريه وقالت لهم انا غادي نكمل لكم. جيت من اللور وضربتها بالحديده تطاحت. وصلوا البوليس وعتقوني، ولكن صاحبتي كانت ماتت. صراحة كنت مصدومة. وهو يقول لي البوليسي بانها راه كانت كتصور في ال deep web. انا جات الصدمة ديالي اكثر، وقال لنا بانها راه كانت دايرة موقع في ال deep web كتبيع فيه الاعضاء. ديال الناس والدراري الصغار بالاخص. قالت لينا راه تنجيتي بوحدك من ضحية ديال 30 واحد، يعني كانت الضحية ديالها 30 واحد، ماشي انا وصاحبتي بوحدنا. الصراحة مشيت وكنت فقدت اعز ما عندي، وكانت هذه هي اخيب حاجة كانت طرات ليا في حياتي، انني بقيت بوحدي. والصراحة هادشي غريب بزاف وصعيب بنادم يتقبلو، انا باش يكون 30 واحد كان الضحية ديالها. كاين اللي عايش معانا مريض وكيبين وجه اخر لينا اللي هو ظريف وما كيأذيش الناس وما كيقربش ليهم. الصراحة عمرك ما تحكم على الناس هادشي. والريحه اللي قالت لنا زوينة، هذه راه كانت الريحة ديال الدم ولا اللحم ديالنا، حيت هي كانت ديال الخطة ديالها. صراحة مشينا ضحايا، وكنتمنى انكم ما تثقوا في حتى واحد. هذه علاش انا كنت باغا ندير هذا الفيديو، باش نتوما ما تثقوا في حتى واحد. ما كنقولش يعني ضروري ان نتبعكم، ولكن اي واحد يقدر يأذيكم باي طريقه، حيت كاين بشر اللي حشومه وبزاف تقول لي بشر. المهم تهلاو في راسكم وحديو راسكم. الا بغيتو فيديوهات جداد بحال هادو نقدر نديرهم. وبسلام عليكم، like وديك abonner، و نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وتبقاو بخير وعلى خير، ونتلاقاو في الفيديو الجديد. وسمحوا لي بزاف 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 على التعطيله. bye bye.